سبحانك يا مجري السحاب، سبحانك يا رب الأرباب، ويا هازم الأحزاب، ويا فاصل الخطاب، ويا سريع الحساب، سبحانك يا شديد العقاب، سبحانك يا من إذا دعي أجاب، وإذا حكم أصاب، سبحانك يا من عليه يتوكل المتوكلون، سبحانك يا من يتوكل عليه من أناب، وإليه المرجع والمآب، يا محب التائبين، يا قابل من تاب، يا قابل من تاب، يا راحما لكل أواب، يا كريم يا وهاب، يا رحيم يا تواب، يا عظيم الجناب، يا واحد يا ماجد، يا واحد يا أحد، سبحانك يا فرد يا صمد، سبحانك يا فرد يا صمد، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولد، ولا يحتاج إلى رزق ولا مدد، يا من لا يرضى لعباده الكفر والحسد، يا من رفع السماوات بلا عمد، يا من نصب الجبال كالوتد، سبحانك سبحانك سبحانك، يا من أحصى كل شيء بالعدد، وعليك التكلان والمعتمد، سبحانك يا علي يا كبير، يا سميع يا بصير، يا عليم يا خبير، يا من له الحكم والتقدير والملك والتدبير، سبحان من ليس لصفاته شبيه ولا نظير، وليس لحكمه شريك ولا ظهير، يا من ليس لملكه عديل ولا وزير، وليس لسلطانه ولي ولا نصير، يا قوي يا قادر، يا مجيب يا جابر، يا غني يا شاكر.